عليكم، نحن حاليا في مدينة اعزاز عم ننفذ حملة افطار صائم للعوائل داخل المدينة، بس قبل كل شيء رح نفرجيكم الاجواء الرمضانية في الشمال السوري. السلام عليكم، كيفك حجي؟ ايش طبختك اليوم؟ ايش بدك تطبخ؟ والله ما بعرف ايش من الله قسم. ايش بتشتغل حضرتك؟ عامل بلدية. اليوم فطورك علينا، بس اشو انت ناوي تطبخ؟ حياك قل لي. الله. اشو اللي في بالك لنجيبه؟ بتريد نقي لك انا اللي انت بتنقي؟ على كيفك انت، اعطينا كيس معلم. يا ابو صالح نقي. اعطينا كيس مخدر. تفضل ابو صالح. هي فطور اليوم، هي اشتهينا لك اياه نحن، ايش تحب تفطر الشخص اللي بعدك؟ فروج مشوي؟ يلا يا رب، بالهنا ان شاء الله يا حجي. السلام عليكم، كيفك يا حجي؟ اشو فطورك اليوم؟ نعم. اشو بدك تفطر اليوم؟ في شخص اشتهى لك هي الفطور. ايه هي؟ ايه الك، بتحسين تشيلها؟ في شخص اشتهى لك هي السلة. في واحد اشتهى لك اياها. الله يرزقك، الله يرزقك، الله يرزقكم. 100 صحة وهنا. إيه. انت ايش بتحب نفطر العيلة اللي بعدك؟ والله ايش يبرق، ايش بتحب؟ والله كل شيء محشي، يبرق، رز، فاصوليا. ابشر. الروج لعيونك، محشي ويبرق. إيه، إيه. لعيونك حجي. يلا يرزقكم. بالهنا ان شاء الله. شرينا ورق العنب ورايحين نكمل طبخة المحشي، تعالوا. شمس حريق اليوم. السلام عليكم. مرحبا يا حجي، كيفك؟ ايش الاخبار؟ ايش ناوي تعمل فطور اليوم؟ ايش بدك تعمل فطور اليوم؟ والله ما بعرف العيال ايش بدهم يعملوا، والله ما بعرف. طيب هي تفضل، فطورك علينا اليوم. الله يرزقك. تفضل حجي. الله يرزقك. بالهنا ان شاء الله. الله يرزقك، الله يجزيكم الخير يا رب. 100 صحة وهنا. على قلبك. شو حق طبست المعروك كليتها؟ 15. توكلنا على الله. بس شرط عليك توزعي للعالم. هي اول حدا، تفضل. بالهنا عمي. خذ بسيكة واحد ثاني، تفضل. واحد، اثنين، هي 400، عشان تروح ترتاح هلق اليوم في البيت، تمام؟ الاكل جاهز وان شاء الله. وهلا بوزعه. يلا يا رب. يا عمي، هي الغدا جاهز ورفقنا، عشان تروح تريح اليوم، تمام؟ الله. يلا بالهنا ان شاء الله يا عم. السلام عليكم.